السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نبداو في المراجعه ديال الموحد ديال الدروس اللي عندكم. غادي نبداو بالدرس اللي عندكم في لا conjugaison l'imparfait des verbes être, avoir et des verbes du premier groupe. سي بون. غادي نديرو المراجعه ديال هذا الدرس هذا، غادي نشرحوه وغادي نحاولوا نشوفوا كيفاش غادي تجاوبوا عليه. فوالا كيف ما شفتوا عندكم l'imparfait des verbes être, avoir et les verbes du premier groupe. يعني في الاخر ديال هاد لا فيديو هادي خصكم تكونوا قادرين على انكم تصرفوا لو فيرب être و لو فيرب avoir في l'imparfait زائد الافعال ديال البروميي جروب. شنو هما افعال ديال البروميي جروب؟ ستادير لي فيرب اللي كيساليو ليا ب ار. فاهمين؟ قبل ما نبداو اي طون كيكون عندكم بحال دابا لامبارفي البريزون ولا الفوتور ولا اي طون كيكون عندكم كيكون عنده دي تيرمينيزون اللي هما خاصين به. فاهمين ياك؟ لي تيرمينيزون اللي هما خاصين هما اللي كيمكنوني انني نصرف. يعني الا ما كنتيش حافظ لي تيرمينيزون راه ما يمكنش لك تجاوب على الاسئله اللي كيحطوا لك في الموحد ديال لا كونجوغيزون. اول حاجه غادي نبداو بها غادي نحطوا لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. جو شنو تندير فيها؟ كندير فيها اس. tu حتى هي كندير فيها اس. il و elle كندير فيهم اي تي. باردون ما كنديرش اس، كندير اي اس اي اس اي تي. فاهمين؟ جو كندير فيها اي اس، tu كندير فيها اي اس، il و elle كندير فيها اي تي. نو شنو كندير فيها؟ نو كندير فيها اي او ان اس. نو معروفه ليا ديما ب او ان اس، في لامبارفي كنزيد لها اي. هنا كندير اي او زد، و il و elle كندير فيهم اي او ان تي. فوالا. هنا راه الا ما كنتوش عارفين هادو، الا ما كنتوش عارفين لي تيرمينيزون ديال لامبارفي راه ما يمكنش لكم تجاوبوا عليهم. يعني اللي عارفهم مزيان، اللي ما عارفهمش ياخذ وقت ويحاول يعقل عليهم ولا يحاول يحفظهم. لي تيرمينيزون ديال لامبارفي في جو كندير اي اس اي اس اي تي. نو كندير اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. هذه هي لا باز الاولى. دابا من بعد ما عرفنا هادو غادي ندوزو نشوفو لا كونجوغيزون ديال الفيرب être و avoir في لامبارفي. غادي نوريكم واحد الطريقه بسيطه اللي غادي تعقلوا فيها كيفاش غادي تبقاو تصرفوهم. هنا شنو كنديروا؟ شوفوا معايا. عندك كنحيدو هنا، كنحيد هاد واغ الاخرى وكنحتفظ غير بهاد افي. ريغاردي غادي تكون عندي هنا غندير فيهم كاملين افي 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 و افي. اوكي. من بعد ما درت لو راديكال اشنو غادي نجي؟ غادي نجي هنا وغادي ندير هاد لي تيرمينيزون الاولين. جو غندير فيها اي اس كيف ما قلنا قبيله، تو غندير فيها اي اس، il و elle غندير فيهم اي تي، نو غندير فيها اي او ان اس، فو غندير فيها اي او زد، و il و elle غندير فيها اي او ان تي. avoir في l'imparfait كنقول j'avais, tu avais, il avait, elle avait, nous avions, vous aviez, il ou bien elle avait. ما فيهاش مشكل. اتعقلوا عليها الا كنتو حافظين عند ظهر قلب مزيان. ما الا تلفتوا تقدروا تعقلوا. غادي نحيدو هاد واغ اللي عندي في الاخر، كنحتفظ بافي وكندير لي تيرمينيزون اللي حفظت. لا ميم شوز بالنسبه لاتر. كيسكو جو فير؟ غادي نحيد هاد ار او وغنحتفظ بهاد او تي او تي. فوالا. لا ميم شوز ici او تي ET et ET. اوكي. وشنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي وغادي ندير لي تيرمينيزون. فوالا. كيف ما كتلاحظوا هنا درت اي اس، هنا غندير اي اس، هنا عاوتاني غندير اي اس، وهنا غندير اي اس، هنا غندير باردون هنا غندير اي تي، هنا غندير اي او ان اس، هنا اي او زد، وهنا اي او ان تي. كتلاحظوا معايا بلي لي تيرمينيزون تيبقاو هما هانتوما. جو درت فيها هنا اي اس وهنا اي اس، tu اي اس اي اس، il ou elle اي تي، nous اي او ان اس اي او ان اس، vous اي او زد و il ou elle اي او ان تي اي او ان تي. فوالا سي تري سامبل. يعني كناخذ لو راديكال وهاد لي تيرمينيزون كيبقاو عندي
كيف ما هما. الوغ حتى لدابا غادي نكونوا شفنا اشنا هما لي تيرمينيزون، هادو خصكم تكونوا حافظينهم. وغادي نكونوا شفنا كيفاش كنصرفوا اتر و افوار، هادو غالبا ما كيتحطوا لكم في الموحد وكيتحطوا حتى في الامتحان، ولا بارفي ديما كيتحط. دابا غادي نشوفوا كيفاش غادي نصرفوا لي فيرب دو بروميير جروب في لامبارفي. الوغ شوفوا معايا هنا نفس الحاجه. الوغ خدينا دي فيرب ديال بروميير جروب. لي فيرب دو بروميير جروب شنو قلنا ديما تيساليو ليا ب ار. الوغ تلاحظوا باللي اختارينا شونتي فيها ار في الاخر، كريي فيها ار في الاخر، و مونجي فيها ار في الاخر. نفس القاعده. الوغ هنا اي فعل كيسالي ليا ب ار عطاوه لكم باش تصرفوه في لامبارفي، اشنو كديروا؟ هاد ار كتحيدوها، كنضربوا عليها، كنحتفظوا بلو راديكال. الوغ هنا غادي نكتب لو راديكال هو هذا. من بعد ما كنحيد ار، tu c'est la même chose. الوغ il ou elle c'est la même chose. كنعاود نكتبوا فيهم كاملين vous voilà. il ou elle avec s c'est la même chose. الوغ بعد ما كنكونوا حفظنا لي تيرمينيزون، جو شنو كندير فيها AIS. تشوش كندير فيها AIS il ou elle، AIT IONS IEZ AIENT. الوغ لا غنكون صرفت فعل ديال بروميير جروب بطريقه صحيحه. كنقول جو شونتي AIS، tu chantais il chantait nous chantions vous chantiez il ou bien elle chantait AIENT à la fin. Le verbe crier c'est la même chose. الوغ كنحيد ER، غتلاحظوا معايا كنكتب لو راديكال ها هو، نكتبوا فيهم كاملين و il ou elle. وغادي نعاود نفس العمليه AIS AIS AIT IONS IEZ AIENT. الوغ هنا غتلاحظوا معايا فنو و شوفوا معايا عندي دوبل اي وهنا عندي دوبل اي، ما فيهاش مشكل. علاش؟ حيت هاد اي تابعه للغاديكال وهاد اي ديال لا تيرمينيزون كنكتبوا دوبل اي. يعني هنا كتبت اي او ان اس، هاد اي الاولى ديال الفعل و اي الثانيه ديال لا تيرمينيزون سي لا ميم شوز. هنا اي او زد، اي الاولى ديال لو فيرب و اي الثانيه ديال لا تيرمينيزون، حيت بارفو غيعطيكم شي افعال اللي كيكونوا عندكم فيهم اي قبل من او ار كتخليوها في نويفو. وغادي نعاود نفس الحاجه. هنا غادي تكونوا فوالا فهمتوا، وكنتمنى انكم تكونوا قادرين فوالا غتكونوا اون فيت قادرين انكم ديروا هاد العمليه بوحدكم. من بعد ما حيدت اش كيبقى ليا كتبقى ليا مونج. فوالا غنعاود نكتبها كما درت بالنسبه للافعال الاخرين. وكندير لي تيرمينيزون ديالي بكل بساطه. الوغ هنا غتلاحظوا معايا الا جيت وكتبت AIS AIS AIT، الوغ هنا نقدر نكتب IONS IEZ، وهنا لا جيت ودرت AIENT. جي هذه خصكم تكونوا عارفينها. الوغ الا جيت ودرت لاصقت هاد الجي هادي مع اشنو كتقرا ليا الجي مع كتقرا ج، يعني غنبداو نقراوها جو مونغي. جو مونغي هذا خطا، tu مونغي هذا خطا، حيت الفعل ما سميتوش مونغي سميتو مونجي. الوغ هاد لو بييج ديما كيتحط لكم في الامتحان، ديما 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 هذا لو فيرب مونجي ولا ناجي، لي فيرب اللي فيهم جي شي حاجه ديما تيتحطوا لكم في الامتحان. مفاهمين؟ الوغ غادي نديرو اون بيتيت ريفيزيون. ان فيت سي با اون ريفيزيون، كنعطيكم واحد التذكير. عندكم جي فاش كنديرها مع فاش كنديرها مع او وفاش كنديروها مع او مبقاتش كتقرا ليا جي كتقرا ج. وعندك جي فاش كنديرها مع اي، فاش كنديرها مع او وفاش كنديرها مع ايغريك هذه كتقرا ليا ج. مفاهمين؟ عقلوا على هذه. بحال دابا هذه هنا كتقولوا اكادير مثلا، ما كنقراهاش اجادير مي كنقراها اكادير. سي لا ميم شوز. هنايا فاش جيت وكتبت لكم مونجي جي معها كتقرا كي. الوغ شنو كندير ليها؟ كندير واحد او. الوغ غنديرها لكم بالحمر باش تعقلوا عليها. هنا كتجيو وكتكتبوا او.
je mangeais, tu mangeais, il mangeait. هنا علاش ما زدتش حيت عندي اي اصلا جي مع اي كتقرا ليا جي. nous mangions, vous mangez. وهنا غادي نزيد ان او باش تقرا ليا il ou bien elle mangeait. مفاهمين؟ الوغ اون فا ريكابيتولي. غادي نعاودو باش يترسخ لكم هادشي في الذهن ديالكم. قلنا كو لي تيرمينيزون ديال لامبارفي هما AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. لو فيرب avoir كنحيد هاد واغ وكنحتفظ بلو راديكال وكندير لي تيرمينيزون. j'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, il ou bien elles avaient. La même chose بالنسبة لو فيرب être. qu'est-ce que je vais faire؟ كنحتفظ بالراديكال كنحتفظ بهاد ET وكنحيد RE وكندير لي تيرمينيزون. مفاهمين؟ وبالنسبه لي فيرب ديال بروميي جروب يعني الا كان عندكم فعل عادي ما عنديش فيه مشكل اشنو كندير؟ كنحيد ار وكندير لي تيرمينيزون. كان عندكم كيسالي باي فهنا كتعاودوا ليا دوبل اي. ولا كان عندكم ان فيرب فيه جي راه جي مع ا كتقرا ك. ولا ردوا معايا البال سورتو بالنسبه لهاد لو فيرب مونجي راه ديما كيتحط لكم في موحد اون فات ماشي ديما مي في يعني اغلب الاحيان كيتحط لكم باش كيتسناو منكم انكم ديروا هاد او اللي درنا هنايا باش ما كتقراش مونغي كتقرا مونجي. ونعطيكم لو فيرب مونجي بالنسبه حتى في لو بريزون. ريغاردي لو فيرب مونجي في لو بريزون كنقولوا فنو. نو اش كنديروا نو مونجون. نورمالمون تيرمينيزون ديال هذا كنديروا نو مونجون. اغلبيه كيطبق هذه القاعده وكيجي كيحطها ولكن هنا خصكم ضروري تزيدوا هاد او باش ما كتقراش نو مونغون كتقرا نو مونجون. اي با فوالا هكا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. غادي نكونوا شرحنا الدرس وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. Là, quand vous avez des questions, si vous avez des questions, vous pouvez les laisser dans les commentaires.